قال لك أيد السيسي في ميدان التحرير، هذا الميدان المغلق في أكذوبة وفضيحة أخرى. هذا وجابت ميدان التحرير والمناطق المحيطة به مسيرات مؤيدة للدولة المصرية لجهودها في تحقيق التنمية والاستقرار، ويشهد الميدان والمناطق المحيطة بها انتظاما في حركة المرور. كما شهدت شوارع القاهرة خروج الآلاف في مسيرات حاشدة للمناداة لاستكمال الإنجاز. البت دي اللقطة دي ضد العار، حقيقة ولاد ضرتها هيعايروها بيها. هتقول لي عرفت منين ضرتها؟ يا جماعة خدني على خدني كده وخلاص، انت ما لازم تلاقي معايا في كل حاجة. هيعايروها باللقطة دي. قالت ايه وبتاع والميدان التحرير مفيش فيديوهات. كملي يا استاذة، كملي يا استاذة، مفيش فيديوهات، احنا بنكذب بس. تحرير ايه ده؟ في 13 بتاع امنيه قبليه، ما لقيتش فيديو فكملت، لان التحرير مغلق، كل الشوارع كانت مغلقه فكملت. بقول لك انهيار في مصر. لسه هعرض لك العالم بيقول ايه على الفضيح بتاعت التلفزيون المصري، ممثل الدوله اللي كان بيكذب كذب. نكمل مع التلفزيون المصري. لدى المواطنون ثقتهم في الرئيس واستمرار الأمن والأمان التي تتمتع بهما مصر. نقول للرئيس شكرا انك انت رضيت تحكم مصر في هذه الحقبه الحالكه من الوقت، ولكن انت خرجت بينا من عنق الزجاجه. اولا احنا بنشكر السيد الرئيس اللي كل الخدمات اللي بتقدمها الحكومه من صرف وميه وبنيه تحتيه وكباب، وبنرد على قطر وتركيا واردوغان، وبنرد على ايران، وبنرد على العالم كله ان الشعب المصري كله شباب واطفال ونساء كله ورا رئيسنا السيسي. ومين قال لك؟ السيسي قال لك ان خرجت من رقبه الازازه؟ انت يا ابني 60 سنه العسكر ما فيش حاجه، انت جوه رقبه الازازه الا اذا كنت خرجت للشاليمو. من رقبه الازازه للشاليمو. قال لك خرجنا من رقبه الازازه. حسبي الله ونعم الوكيل، بجد والله العظيم حسبي الله ونعم الوكيل. انا بحب اسمع لك لانك تمام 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 تمام. ولما قلت فين كذا فين فلان، انسان ذو قلب يخاف الله لا يريد ينزل تغريده يؤذى بسببها احد. لا والله، لا والله. معلش انا خلصت الكلام اللي عندي، مش هزود تاني، انتوا فاهمين انا بتكلم على ايه. النظام يستخدم كل الاساليب الحقيره، النظام يستخدم المنابر كلها من اجل ابقاء النظام. عبر 120,000 إمام وخطيب يعملون تحت مظلة وزارة الأوقاف. جاء حديث المنابر من داخل المساجد عن معركة تزييف الوعي وحتمية الحفاظ على الوطن. أعداء الأوطان وأعداء الأديان يعملون على بث الشائعات، ولكن للأسف الشديد كما قال الحق سبحانه وفيكم سماعون لهم، وينبغي ألا نستمع إلى الفتن ولا إلى الشائعات. الراجل ده من ساعة ما لمسوا سلك الكهرباء، لما زيسو قال له الجملة يا عيني لا بينام لا قاعد على حامي ولا على بارد. قال لك 120,000 منبر. بيستخدموا 120,000 منبر تعريضي. من ضمن العبث الناس بعتالي بتقول لي بندق على قناة الحدث دلوقتي، بندق قاعد يقول لك في مؤامرة كونية. بندق اللي كان بيعيط مع جمال مبارك على التليفون، في مؤامرة كونية وخزعبلية كده من الفريق السنغالي اللي باين هيلاعب الزمالك، اللي رفض يلعب الا على الاستاد اللي حدد منذ ايام واسابيع. مصر نتيجة الرعب، فالاهلي والزمالك واضح ان عندهم ماتشين في افريقيا، فالامن عايز ينقلهم الاثنين يتلعبوا في برج العرب في الصحراء. فالماتش الاهلي باين يتلعب النهارده، وماتش الزمالك عايز يلعبوا بكره، ما ينفعش الاثنين يتلعبوا فيهم واحد في برج العرب. فالفريق السنغالي قال لهم لا انتوا قلتوا لي على الاستاد الفلاني النهارده هلعب في الاستاد الفلاني والا مش هلعب. فبيقول لك بندق بقى عامل على قناه الحدث عامل قصه وروايه وانه المؤامره الكونيه، وان حد قايل للفريق السنغالي اللي عامل جريمه بيفضل يتلفت حواليه ويعتقد كل باب حواليه اللي هينتقم منه بسبب جريمته وبسبب خيانته، وان الكل اعداء وان كلها مؤامرات. دي ترجمة من ترجمات الآية القرآنية البليغة
يألمون كما تألمون. اوعى تفتكر ان هو عايش في امان كده، هو عايش في رعب، يفضل عايش في رعب لحد ما يموت بسبب رعبه. فريق سنغالي ايه اللي عامل مؤامره؟ فرقه قلت لها في مبدا كره القدم هتلعبي في الاستاد الفلاني، لا هتلعبي تاني يوم، لا مش هلعب تاني يوم، هتلكك ومش هلعب تاني يوم، مش هغير الاستاد. نظام مجرم يتخيل ان العالم كله بيتآمر عليه ويخدم عليه شويه بنادق جمع بندق. انا فضايح رعب النظام دخلت حتى كره القدم. كنت بحكي لك على خالد غندور. اللي حصل النهارده في مصر فضيحه بكل المقاييس. عشان بس لما نقول بتاع دوا محمود وابوه هيبقوا عبره باذن الله. النظام اللي منع حتى جماهير كره القدم انها تحضر تتفرج على المباريات. اللي حصل النهارده فضيحه. النهارده كان المفروض لقاءات الانديه المصريه في افريقيا. المفروض كانت تكون في القاهره. مباراه الاهلي مع فريق كانو سبورت من غينيا الاستوائيه المفروض كانت تتلعب في استاد السلام. اتنقلت برج العرب. الاهلي فاز النهارده الحمد لله. الزمالك كان المفروض هيلاعب فرقه سنغالي كده في استاد بترو سبورت بالقاهره. الاهلي كان المفروض يلعب في السلام، اتنقل برج العرب. الزمالك كان المفروض يلعب في بترو سبورت، اضطروا يأجلوها لبكره عشان يلعب برضه في الصحراء ببرج العرب، لانه كانوا مستحيل يلعبوا الاثنين النهارده في نفس الاستاد. فريق السنغالي ابدى انزعاجه من الامر واستغرب وصمم ان يلعب الماتش في ميعاده وفي المكان اللي متفق عليه. مسؤولين الفريق قفلوا دماغهم، لازم نلعب الماتش في استاد بترو سبورت في نفس الميعاد. الامن مرضاش يدخلهم. بقول لك فضيحه. الاتحاد الافريقي انت عارف اسرائيل مديه لابنها باور غير طبيعي. اسرائيل المزعومه مديه للرئيس المزعوم باور غير طبيعي. ده ما حصلش في تاريخ الكرة. مش انتوا برضو كويرة؟ كلنا كويرة كده. ده ما بيحصلش. السنغاليين صمموا يلعبوا المباراة في ميعادها وحاولوا يدخلوا الاستاد عشان يتمرنوا قبل الماتش امبارح الجمعة. الامن منعهم، وكان هذا المشهد للمسؤولين السنغاليين وهم واقفين قدام الباب وبيسألوا يا جماعة احنا عايزين راجل في البلد دي مسؤول نكلمه، لكن للأسف مفيش. دلوقتي يعني كمسؤول على النادي بتاع جنراسيون فوت، عايز انت لا تتحمل المسؤوليه، عايز المسؤول نتصل به ونكلمه عشان يفهمنا الامور ايه، انه لم ياتي جواب منذ اسبوع او كذا. تعال كده في النور، تعال هنا كده. لا تعال معايا، تعال هنا، تعال. انت اسمك ايه؟ لا المسؤول هو وليد، كابتن وليد هو المسؤول دلوقتي. بقول لك بزراميط سألوا مين المسؤول، فادوهم المسؤول عن استاد بترو سبورت اللي لا يملك من امره شيء. السلام عليكم. ارفع الصوت. استاذ وليد، كيف الحال؟ انا معايا رئيس النادي جنراسيون فوت، وايضا معايا من ساعة في نفس الساعة أو نفس التوقيت الماتش بكرة هنا في اسمه ايه؟ بترو سبور. جينا كما علمت الحراس والأمن أخبرونا أنه لم يكن لهم أي معلومات، حسب ما قال لم يكن لهم أي معلومات بدخولنا اليوم للتمرن هنا. يعني لم يخبرك نادي الزمالك ولا أي جهة أنه فريق جنراسيون فوت حيتمرن هنا اليوم. ما فيش أحد أمرك بهذا. لا إحنا جالنا جواب من السنغال وإحنا جايين على أن الماتش يقام هنا في بترو سبور. أنت ما فيش حد جاب لك كلام من ده، صح؟
اوكي انتظر خليك معي على الخط. قال لك احنا جايين الحمامه الزاجله وصلت لنا السنغال